السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعة؟ ازيكم عاملين ايه؟ انا محمد في قناة محب الطيور. طبعا النهاردة اقول لكم اهم 5 حاجات لازم تكون عند اي مربي طيور او غاوي. اهم 5 حاجات لازم تكون عند اي مربي طيور. ماشي يا جماعة، نبتدي نقول اول حاجة بودرة سفين. دي البودرة اللي انا بستعملها على الحشرات، بودرة امنع الطيور بتموت الحشرات وامنع الطيور يا جماعة. يعني بتموت الطيور بتموت الحشرات وامنع الطيور. معلش يا جماعة، يعني مثلا لو طير في حشرة بتموت وتنزل منه، هو بصحة حلوة ومفيش تأثير جانبي على البودرة دي. طيب، تاني حاجة بودرة فيركونيس. بودرة فيركونيس بودرة فيركونيس دي بنبقى ايه؟ دي بودرة للفيروسات والبكتيريا. لا قدر الله لو في مثلا جوز، اسف يا جماعة، لا قدر الله لو في جوز عنده برد ولا اي حاجة، بتبدأ ترشها جرام، 2 جرام على لتر مية. بتبدأ ترشها على القفص وكله. طب لو جت على الطير عادي، مفيش مشاكل. لو جت على الطير على عينه وعلى بقه مفيش اي مشاكل، ما بتأثرش عليه. بتبدأ ترشها ليه؟ عشان الفيروس يموت. يعني هو يعني طبعا اعطاء المضاد الحيوي المناسب، يعني المضاد الحيوي المناسب تدوله. وبعد كده ترش فيركونيس بحيث اللي هو يقضي على الفيروس من بره. يقضي على الفيروس من بره الفيركونيس، تديله مضاد حيوي يقضي عليه من جوه، يبقى كده ولا الفيروس بره ولا جوه، بصورة كده ما شاء الله. غير كده كمان لو مسكت عصفور تعبان وسبته ورجعت مسكت عصفور سليم، العدوى ما يتنقلش. تمام. تالت حاجة التيلوزين. التيلوزين دي يا جماعة تنفسي. لو عندك بقى لو الطيور عندها برد، عندها رشح كده وحاجات اللي هي البرد، تنفسي جميل جدا جدا. يعني انا بستخدمه والله جميل، ده تنفسي. رابع حاجة الكوليستين. ده معوي العصافرة عندها لا قدر الله إسهال أو أو إسهال بكتيريا اللي بتقف في البطن، أي حاجة. هو مطهر معوي جميل جدا جدا جدا. طبعا كل الصورة تظهر قدامكم، كل ما اتكلم على حاجة تظهر قدامكم. طيب، خامس حاجة 4 فيتامينات. أول حاجة ألف جال 3. تاني حاجة جروفيت. رابع حاجة تالت حاجة نيوفوس أيون اللي هي الأملاح المعدنية. رابع حاجة سيلينيوم، ده بتاع التخصيب وقت الغزل بس يا جماعة. يعني وقت الغزل بحط سيلينيوم. تمام. معلش الحاجات دي مستوردة، يعني ما تروحش تجيب الحاجات المحل. يعني بتسأل في دلتا ايه المحل اللي هي الإزازة الصغيرة اللي ب10 جنيه، لا ما بتجيبش نتيجة. يعني نتيجتها مفيش، يعني نتيجتها مفيش خالص. المهم تجيب حاجات مستوردة، لأن الحاجات المحلي ما بتجيبش نتيجة خالص. بأمانة والله يا جماعة ما بتجيبش نتيجة. طيب يعني هنجيبهم، تبدأ تحط 10 نقط على الفيتامينات، 10 نقط على المسألة 100 ملي، 4 أيام، وتقطع يومين وتحط فيتامين. 3 فيتامينات، يعني 4 أيام أحط ألف دلتا، وأقطع يومين وأرجع ألف دلتا، وأحط 4 أيام ألف دلتا، وأرجع أقطع يومين
وارجع ننفس ايام 4 ايام وارجع اقطع يومين وارجع احط جروفيت. ايوه. طب لسه فيتامين السيلينيوم ده بتحط وقت الغسل، بتحط 4 ايام وتقطع يومين وترجع تحط 4 ايام تاني، نتيجة مكثفة. يعني أنا بضيف الفيتامين عشان يطلع البيض عندي مخصب، مفيش بيضة تطلع بايظة، نسبة الخصوبة عند الذكر تطلع، يبقى نسبة الخصوبة عند الذكر تزيد. تمام. هبدأ أقول لكم. وبرضه لو تيروسين بتحط 10 نقط على المية ملي لمدة 3 أيام وقاية، يعني بتحط 3 أيام وقاية، يعني عشان مثلا لو شاكك كده أو عشان العصافير ما يجيلهاش برد، حط 3 أيام وقاية كده كل شهر. تمام. أو كل أسبوعين 3 أيام. ده بتحط 3 أيام، يعني 10 نقط 3 أيام ترجع. طبعا بين كل أي حاجة وحاجة يومين، أي حاجة بين حاجة وحاجة يومين. طيب. آه طب الكوليستين من جرام على لتر مية، جرام على لتر مية. ماشي. ده كده أنا قلتلكوا الجرعات كلها. طبعا بودرة السفين دي بودرة تعفير، تمسك العصفور كده وتحط البودرة في الإزازة وتخرمها، تبدأ تعفر عليه كده، تضغط على الإزازة، العفار اللي بيطلع دي بترش بالعصفور أو بتعفر بالعصفور. ماشي. وكده أنا قلتلكوا أهم 5 حاجات يعني لازم تكون عند أي مربى. أبدأ أقولهولكوا تاني: بودرة سيفين، بودرة فيركونيس، التيروزين، الكوليستين، 4 فيتامينات: ألف دلتا ت، نيوفوس أيوني، جروفيت، السيلينيوم وقت الغذاء. كده يبقى أنا قلتلكوا أهم 5 حاجات لازم يكون عندي أوي، مستني منه الجديد. ومتنسوش تعملوا لايك وتعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو جديد. السلام عليكم.